سلام البنات، لاباس عليكم؟ بخير هانيان؟ كي بقيتو خوتي وخواتاتي العزاز، مشاهدين ديالي ومشاهدات المهمات، الخوت الخواتات، كي بقيتو؟ اليوم غادي نشارك معاكم واحد الحلوه اللي كتجي زوينه بزاف، ديال لي غاليط، حلوه ديال العسل كتجي زوينه بزاف. نقولوا لها حلوه د العسل كتجي زوينه بزاف. ملي كيكون العسل كنديرها به. دابا ما عنديش متواجد. فيها نص كاس ديال سنيده، فيها كاس مع مرشد الزيت، فيها 3 البيضات محيده منهم صفر، فيها معلقه ديال الكوفيتير، فيها خماره حمراء خماره بيضاء، وفيها نسكافي طحين على حساب الخليط، صفر د البيضه تزيين. عندي هنايا كما كتشوفوا البانسو باش كندهن الحلوى على وجهها، فرشيطه كتجي زوينه بزاف، كنتمنى تعجبكم. وراه معروفه هاد الحلوى. سمحوا لي تعطلت في الفيديوهات من طلق الفيديو د الحوت، ما وليتش طلقت، عيانه شويه شكوى الله. كتجي زوينه هاد الحلوى. ودابا غنبدا نخلطها. عندي شويه د الملحه هنا، غير قريصه د الملحه. كندير داك البيض ديالي 3 محيد منهم صفر باش كندهن الحلوى. كندير سنيده، ديك الفانية ديالي. كما قلت لكم ملي كيكون عندي العسل ما كنديرش الفانية، كندير غير العسل. بالعسل كتجي لذيذه بزاف، ولكن ما عنديش العسل متواجده في الدار. دابا درت غير الفانية. كنبقى نخلط السنيده والفاني، كنخلطها مزيان. كنبقى نخلط هاد البيض والسنيده والفانية. وشكرا البنات بزاف، شكرا على الكومنتيرات الزوينين اللي كتصيفطوا لي، شكرا لاي واحد كيصيفط لي كومنتيرات زوينين، والله كتا البنات ما تنساوهم لي شيء. شكرا لكم، هلا خطيكم عليا، راه بلا بكم راه ما كايناش القناه. شكرا لكم، هلا خطيكم. كنبقى نخلط. وشكرا اللي كيساعدوني، شكرا لهم بزاف تاع الكلمه الزوينه، هلا يخطيهم عليا. وتحيه لام نزار، كنحييها وكنقول لها كنبغيك بزاف، راكي عزيزه عندي. كندير الزيت، كتجي هاد الحلوه البنات زوينه بزاف وهشيشه رطبه، كتجي قاصحه في المنظر، ولكن ملي كتاكليها كتذوب في الفم، كتجي زوينه بزاف. الكوفيتير ديالي مصاوب في الدار ديال الخوخ. دابا نشارك معاكم الطريقه. طريقه سهله وزوينه ديالو، كيجي لذيذ، كيجي زوين بزاف. ديال دابا دخلوا الفواكه، كاين ديال المشماش ديال الخوخ ديال المنظري، شاركته معاكم راه عندي في القناه. طريقه زوينه كيجي. دابا غندير الدقيق على حساب الخليط. وكاين الدقيق اللي كيشرب، كاين اللي ما كيشربش. ندير دابا انا كندير غير على حساب الخليط، ما كنعطيش العبار ديال الدقيق. نتوما شحال كتهز لكم؟
كنبقى نزيد الدقيق حتى كنجمعها حتى كتجمع لي. دابا انا هزات ليا زلافه ونص. هاد الخليط هذا راه كيهز ليا زلافه ونص. دابا غنستعمل يدي. غادي نجمعها البنات وغادي نرجع معاكم. بعد ما جمعتها البنات نتوما شفتوا رجعت معاكم. اللاطه كندهنها بشويه الزيت وكنرش عليها شويه ديال الدقيق، ولا ما بغيتوش ما ترشوش. كنبقى نلوي العجينه ديالي بحال هكا، كنشكلها بحال هكا كويورات صغار. نديرها بحال هكا وكترقوها، ضروري ترقوها حيت كتنفخ. ملي كدار في الفران كتنفخ تبارك الله، ضروري تبركوا عليها كترقوها. كنبقى نحربلها بحال هكا، كنشكلها كويرات، وغادي ملي غنسالي غنرجع معاكم.
العجينة كتجي رطبة البنات، كتجي رطبة وزوينة. ودابا بعد ما حربلتها بحال هكا انتم كتشوفوا، ونبقى نبرك عليها كنرققها، نبرك عليها بحال هكا. بغيتها كتكون رقيقة باش كتنفخ ليا في الفران، اما اللي خليتها منفوخه شويه عاليه كتجي منفوخه بزاف. كل واحد والطريقه اللي بغا. انا هذه هي طريقتي اللي كندير لها. كنبقى ندهنها هكا، ندهنها بسميتها. عندي نسكافي وصفار د البيضه وشويه د الخل، خلطتهم بهم كندهن. هاد الحلوه ديالي ساهله وبسيطه ودغيا كتوجد. هادي شنو نقول لكم البنات، حلوه مزروبه دغيا كتوجد، والمقدار ديالها ساهلين، وهي عجينتها ساهله، الطياب ديالها دغيا كيوجد. يعني كي كنقولوا حنا خفيفه ظريفه، كتجي زوينه بزاف. انا ما متواجدش عندي العسل كما قلت لكم، درتها غير بالكوفيتير والفاني. ملي كيكون اسمحوا لي، ملي كيكون العسل ما ديرولهاش الفاني وما ديرولهاش الكوفيتير، غير العسل راه كيعطيها واحد المذاق خاص. كنبقى ندهنها بحال هكا كلها. كندهنها بحال هكا وكنبقى نشكلها بواحد الخطوط بالفرشيط. غادي نشكلها البنات، غادي نكملها وغادي نرجع معاكم. كنشكلها بحال هكا. دابا هادي بقى لي واحد شويه د العجينه، غندير لكم واحد التشكيل واحد اخر كنديرو بالمراشم طابع يعني.
عندي واحد الطابع ديال الشجيره والطابع ديال القلب نصاوب بيهم. كيبغيوهم الوليدات بزاف كيصلحوا هادو البنيت هاد عيد الميلاد ولا وليد ولا عيد الميلاد كيصلحوا له بزاف. كنتمنى يعجبوكم هاد التشكيلات وساهلين دغيا كيوجدوا ببساط طريقه سهله وناجحه ومقادير بساطين. نتمنىهم يعجبوكم. ويلي خطيكم البنات يلي خطيكم. دابا غندير لهم نفس الطريقه بعد ما كنكملهم كندهنهم وندير لهم الخطوط تاعهم بالفرشيط وارجع معاكم. بحال هكا البنات شكلتها حتى هي ودهنتها كما شفتوا بنفس بصفر د البيضه بنسكافي شويه ديال الخل كما قلت لكم. هانتوما الشجيرات والقلب. هذه الحلوه ديالي بعد ما طابتها البنات كتجي غزاله كتحمق كتجي شيشه بزاف. هانتوما كتشوفوا كتجي طالعه. نتوما شفتوا القياس اللي بسطتها فيه كتجي رقيقه وملي كتدخل الفران كتطلع كتجي غزاله وهشيشه. هذا شكل القلب وهذا كيجيو زويونين وشكل ديال الشجيره. ونتمنى تعجبكم البنات الحلوه ديالي. نتمنى تعجبكم. شكرا لكم. الله يخطيكم على الكومنتات الزوينين. ما تنساوش اللايك
ولا يخطيكم عليا البنات، نتلاقاو في فيديو واحد اخر ان شاء الله. شكرا لكم، ولا يخطيكم. شتو الحلوه ديالي كتجي غزاله يا البنات، جربوها تعجبكم، ولا يخطيكم بزاف. نتلاقاو في فيديو واحد اخر، وتحيه لام نزار كنحييها بزاف، كنقول لها راكي عزيزه عندي. الحلوه ديالي بعد ما وجدتها نتوما شفتوها، وكنتمنى تعجبكم. اللايكات البنات، اللايك ما تنساوهش. شكرا، الله يخطيكم.